إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نخدمو لو فيرب دير au présent. عندنا je dis, tu dis, il dit, elle dit. هنا عندنا DIS, DIS, DIT, DIT. هادو دائما في التخوازيام جروب يكونوا بحال وهادو دائما بحال في أي طون، في أي وقت يكون كاين. هنا عندنا je dis, tu dis بالإس، il dit, elle dit بالتي في الأخير. هنا في نو غادي ناخدو هادي وهادي يمشيو لنو بحال لو فيرب فيغ، ناخدو DIS ونزيدو لا تيرمينيزون ONS تولينا نو ديزون. هادي هي وهادي نحطوهم في فو نديرو DIT اللي هي هادي ونزيدو لها ES فو ديت. تبقى لنا هادي هي وهادي غادي يكونوا بحال ils disent ENT elles disent ENT. هادي عندها DIS بحال جو و tu، وهادي حتى هي DIS وهادي كذلك. هادو دائما يكونوا بحال وهادو بحال. يعني هنا عندنا غير هادي اللي تاخد تي بحال إل فو، هادي عقلوا عليها. الباقيين كاملين نديرو DIS ونزيدو لا تيرمينيزون ديال لو بريزون. هنايا عندنا ONS، هنا في الغالب تكون EZ، ولكن في لو فيرب دير نديرو ES. عقلوا عليها. vous dites، vous faites، ما نديروش EZ. وهنا ENT تبقى هي ديال لا تيرمينيزون ديال لو بلوريال au présent. هادو كذلك في التخوازيام جروب جو دائما تكمل بالاس و tu تكمل بالاس و il و elle يكملوا بالتي، لان il و elle دائما بحال واخا اي فيرب كي نديرو لا كونجوغاسيون في il حتى elle بحالو. هنا عاود كذلك il و elle بحال دائما. نعاود نقراهم لكم. je dis بالاس و tu dis بالاس، il dit بالتي و elle dit بالتي. nous disons، vous dites، ils disent، elles disent. خصهم التركيز والحفاظة، ماشي نحفظو ومن بعد نقدروا ننساو، اولا غير نركزو وما نحفظوش. خص التركيز والحفاظة في نفس الوقت. هنا غادي نديرو لو فيرب دير او فوتور اللي هو المستقبل. عندنا هنايا je dirai AI، tu diras AS، il dira A، elle dira A. هذه لا تيرمينيزون. و DIR دائما تكون هي لا غاسين ديال لو فيتور. عندنا هنايا نو ديرون ONS، vous direz EZ، ils diront ONT، elles diront ONT. كلهم عندهم DIR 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 بحال هنا. لا تيرمينيزون ديال لو بلوريال في نو نديرو ONS، فو نديرو EZ، وفي il نديرو ONT. دائما في لو فيتور نديرو ONT. عقلوا عليها، بزاف لي يغلطوا فيها هادي. ils diront elles diront. نعاود لكم كاع من الاول. je dirai AI، tu diras AS، il dira A، elle dira A.
Nous dirons ONS, vous direz EZ, ils diront ONT, elles diront ONT. هذا لو فيتور نستعملوه يعني في المستقبل غدا بلاتي حتى العشية حتى العام الماجي يعني دائما ماشي الحاضر اللي عاد جاي. هنا عندنا لو فيرب dire à l'imparfait. L'imparfait هو الماضي. Je disais, tu disais, il disait, elle disait. Nous disions, vous disiez, il disait, elle disait. هانتوما هنايا عندنا DIS DIS هنا درنا زوج disait DIS DIS كاملين عندهم DIS. لا تيرمينيزون ديال لامبارفي هنايا في جو تكمل ب AIS وفي tu حتى هي AIS il a été elle a été. في نو نديرو EONS دايما هاد الإي تكون هنايا عندها النقطة. Nous disions, vous disiez IEZ, il disait AIENT, elle disait AIENT. دائما في لامبارفي هذه هي لا تيرمينيزون ديالو. نعاودو نقراوه. Je disais AIS, tu disais AIS, il disait AIT, elle disait AIT, nous disions IONS, vous disiez IEZ, il disait AIENT, elle disait AIENT. هنا عندنا le verbe dire au passé composé. غادي نديرو جو غادي نقلعو الأو نخليو غير جو جي أبوستروف هاهي لابوستروف وغادي نديرو لو فيرب افوار جي دي. هذه دي تبقى دائما هي واللي غادي يتغير هو لو فيرب افوار. J'ai dit, tu as dit, il a dit, elle a dit. دائما DIT DIT تبقى هي. Nous avons dit. Vous avez dit. Ils ont dit. Elles ont dit. اللي تغير هو لو فيرب افوار غادي نسطر لكم عليه بالاحمر. j'ai, tu as, il a, elle a, nous avons, vous avez, ils ont, elles ont. نعاودو نقراوه من الاول.
j'ai dit, tu as dit, il a dit, elle a dit, nous avons dit, vous avez dit, ils ont dit, elles ont dit. نتمنى هاد الشرح يجيكم مفهوم، وإلا ما فهمتوش شي حاجة كتبوا في الكومونتير وسولوا، وضروري ما تحفظوا عن ظهر قلب وعقلوا عليه، ضروري تخدموا به دائما، كل مرة تخدموا به ما تنساوهش، باش هكا ما تضطروش تعاودوا تحفظوه، غادي غير تراجعوه. نخليكم على خير وإلى فيديو قادم إن شاء الله.